عن أخت الجوز. القصيدة دي لا تشمل كل إخوتي الأجواز، ولكن تشمل فئة معينة. أوكي. قصيدة كلمات مس إلهام، تأليف مس إلهام، تنفيذ مس إلهام، إلقاء مس إلهام، وأنا مس إلهام. أختي جوزي يا أختي جوزي، يلي دايما فقع لوزي، بطلي تدقيق وغيرة وخد أخوكي لو تعوزي. زهقت من عجنك ولدتك، أخباري بقت توصل لستك، بطلي لقافة يا شيخة، طب حتى اعتبريني بنتك. وليه كل ما بيجيب لي هدية عينك تبقى فيها قوية، مستكترة كل حاجة في بيتي، تقول انت اللي صارفة عليا. وليه كل ما بلبس حاجة وهايط بتقولي ياع ده لبس زايط، وبعد يومين بتجيبي زيه، أسلوب سوفاج قوي وهابط. ومش عايز اخوكي يجيب لي شغاله وتحرش ووز في ودانه شغاله، وحط عينك من كل حاجه حتى في مقاضي البقاله. طب حسداني على ايه بس يا مروه؟ اخوكي لا مال ولا جمال ولا ثروه، ورايحه جايه تكبري فيه وهو كده شكله شبه بفروه. سي مره عني تدفعي وتنشغلي كده في نفسك وتكافحي، تكونش فاكره اخوكي مز، يا ريته بس حسن الشافعي. يا مروه يا مروه، خلي عندك دم وركزي في النوع وبلاش في الكم، هتتردلك بكره من اختي جوزك والله، من رقب الناس ما تهم. اختي جوزي اختي جوزي، يلي دايما فقع لوزي. قصيده من كتابه مستكو مسي الهام.